أجي تعرف واش ممكن للناس اللي فاتت 30 سنة تقرا في التكوين المهني. بونجور لي زامي ومرحبا بكم في فيديو جديد بخصوص التكوين المهني. هاد لا فيديو للناس اللي فاتت 30 سنة وباغا دير اوف بي بي تي وتشد ديبلوم. أكيد بزاف كيتسائل واش ممكن نقبل ونقرا في اوف بي بي تي وانا فايت 30 سنة. بطبيعة الحال ممكن، مي خاص يتوفروا فيك بعض الشروط هما اللي غادي نتعرفوا عليهم في هاد لا فيديو. وايضا غادي نتعرفوا على مدة الدراسة وثمن التسجيل وطريقة التسجيل ومجموعة من المعلومات. المهم ديروا لايك، ولا كانت اي سؤال خليوه في لي كومونتير، وعلى بركة الله نبداو لا فيديو. دابا غادي نبداو بالشروط. فاول شرط ضروري تكون خدام وعندك 2 في لا سينيسيس، عامين في لا سينيسيس. فهاد 2 شروط ضروري يكونوا متوفرين فيك. المهم الا كنتي خدام وعندك 2 في لا سينيسيس فكمل معنا لا فيديو. اما بالنسبه لطريقه الدراسه فراه كتقراو لي كور دو سوار على حساب انكم كتخدموا بالنهار، وبالليل كتمشيو تقراو في الاوف بي بي تي. كتقراو 2 ولا 3 السوايع. اما بالنسبه للمده ديال الدراسه فراه 3 سنين لتقني متخصص، تكنيسيان سبيسياليزي. كاين اللي هيتسائل علاش 3 سنين، فراه عدد السوايع اللي كتقراو قليله مقارنه مع دوك اللي كيقراو بالنهار. دوك اللي كيقراو بالنهار فراه كيقراو 5 السوايع، وانتوما ديال الليل فراه كتقراو 2 حتى ل3 السوايع. دابا غادي نتعرفوا على الوثائق اللي غادي تحتاجوها باش ديوها. فغادي تحتاجوا نسخه من البطاقه الوطنيه، ونسخه من لا سينيسيس، وشهاده العمل، ونسخه من البكالوريا، والثمن ديال التسجيل. وبالنسبة لطريقة التسجيل فراه ما كتسجلوش في السيت، فراه كتهز الوثائق ديالك وكتمشي للمركز تاع التكوين اللي بغيتي تقرا فيه وكتدفع ليهم هاد الوثائق. بالنسبة للثمن ديال التسجيل فراه أول حاجة كتخلصوا لاسيرونس اللي الثمن ديالها 650 درهم، وعندكم 2 ديال الطرق، يا تخلص العام ولا ل3 شهور. فبالنسبة للعام كتخلصوا 2270 درهم وداخلة فيها لاسيرونس، وبالنسبة ل3 شهور فراه كتخلصوا 540 درهم. فخلاصة الكلام، عندك أكثر من 30 سنة وخدام وعندك عامين في لا سينيسيس، فراه يمكن لك دير اوف بي بي تي وتاخد دبلوم اللي يقدر يعاونك في المسيرة المهنية ديالك. وما تنساش تبارطاجي لا فيديو مع صحابك باش تعمل فائدة. ولا كانت اي كيسيون خليوها في لي كومونتير، ومع السلامة حتى الفيديو قادم.